جيبي لي ال moule الاسطوري ورواحي نديرو مع بعضنا اسهل وابن تحلية بال goût تاع الشيكولا والكراميل والبنان. بنينه خلاه وسهلة خلاه، تحضر في نص ساعة، ما تاخدش منك كامل الوقت والجهد. مالا واش راكي تستناي باش تجربها؟ جيبي لي زوج كعبات بنان وارواحي نجربوها مع بعضنا. للوصفة نحتاج ال moule الأسطوري و les boudoirs، نغطسوهم شوية في الحليب، ما تخلوهمش حتى يذوبوا خلاص، ونحطوهم في ال moule تاعنا. نستفو كعبة مورا أختها حتى نكملوا الكعبات الكل. كما تقدروا ديروا اي بسكوي، كما تقدروا ترحيو البسكويت تاعكم وتزيدوا له الزبدة وديروا الطبقة تاعكم. كي نكملوا من l'étape هادي نروحو نجيبو زوج كعبات بنان، نقصوهم مليح، ما تقصوهمش رقاق خلا، ما تقصوهمش خشان خلا، متوسطين باش juste يبانو كي نقصوا الكعبة تاعنا يبانو طبقات، ونستفوهم كعبه مورا اختها فوق les boudoirs تاعنا، ونجيبو الكراميل ونديروه فوق البنان، شخشخوها بالكراميل باش تجي بنينه. للكريمه نحتاج نص لتر تاع حليب، مغرف تاع نشا ومغرف تاع كاكاو، وعندي علبة تاع flan تاع شيكولا. نحركو بال fouet بارد في بارد، بعد نحطوها فوق النار ونخليوها طيب. كي تتقال وتبدا تغلي نطفيو عليها، نزيدو لها مغرف زبدة، نحركوها مليح حتى تذوب، ونحطوها فوق البنان تاعنا والكراميل. نوزعوها مليح في ال moule ونخليوها تبرد عبرة، ومن بعد ندخلوها للفريجيدير حوالي 3 ساعات تبرد مليح. كي تبرد مليح نخرجوها ونديرو لها الكاكاو من الفوق كتزيين. لهنا كان حبيتو تزيدوا لها couche تاع شيكولا من الفوق زيدولها، انا ما حبيتهاش حلوة ياسر، اكتفيت بالكاكاو. التزيين يكون اختياري، انا زينت بالجوز وكعبة ال cerises ونقدموها. كي نقصوها تبان طبقات، طبقة تاع ال boudoir وطبقة تاع البنان وطبقة تاع الكريم والكراميل، هذاك يزيد فيها النص ما يخليهاش تجي شايحه خلا. وهذه هي الوصفة اليوم، كان عجبتكم ديروا لي j'aime، اشتركوا في قناتي، حطوا لي رايكم في les commentaires. بالصحة والهنا، سلام.